دعاتنا اللزوم لازم نحتزم ودونهم نرخص المال وجهز إلى القصيد ونزهم نصغر غبي ونقول الهزام راينا رايهم لا ننقص ولا نزيد يا عزاني ما خلا منهم ولا عدم يا عزاني ما خلا منهم ولا عدم اجلع الصوت يا مشعل بلحن جديد خل من يسمعك يا نهض بساقو قدم انت صوتك مع الاصوات صوت فريد يومك من شد ينشد ما يقطع ضرم دون ما قاب ذوي غاب لا يمكن نحيد وان دعتنا اللزوم لازم نحتزم دونهم نرخص المال وجزيل القصيد وان زهمنا اصغر غبي ونقول الهزم راينا رايهم لا ننقص ولا نزيد يا عساني ما خلا منهم ولا عدم اهل تاريخ مشرف ومجد تليد جامعين الشجاعة والظفر والعزم يوم كل القبائل شرها ما يهيد الذليل تحدى وشجيعي غنم لنجى الحاكم اللي حط للجهل قيد الإمام اللي بما نزل الله حكم ثم جات السعودية على ما نريد نحمد الله على الراحة والزود النعم وانجمعنا الله بيوم انتقل يوم عيد في سلامات وفي تكريم ساس الكرم ابن عم لصدقانه وربعه رصيد شهرته كانها نار على علا علم مرحبا بالقريب ومرحبا بالبعيد عد ملابة والحجاج وسط الحرم ويا عاشق يا ابوي من جعل عمرك مديد انت كفو المراتب وانت كفو النعم وانت فيك القبايل كل ابوها تشيد كمال الشحم وانت راعي كرم يا قوم يا بن مهيد ما توجب ضيوفك غير حشو وغنم يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد والله يوفق اخوانك علينا الهمم يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد والله يوفق اخوانك علينا الهمم يا عسى ابوك للجنة وحظ اخوانك علينا الهمم اجلع الصوت يا مشعل بلحن جديد خل من يسمعك يا نهض بساق وقدم انت صوتك مع الاصوات صوت فريد يومك منشد ينشد ما يقطع ضرم دون ما قاب ذوي غاب لا يمكن نحيد وان دعتنا اللزوم لازم نحتزم دونهم نرخص المال وجزيل القصيد وانزهمنا اصغر غبي ونقول الهزم راينا رايهم لا ننقص ولا نزيد يا عساني ما خلا منهم ولا عدم اهل تاريخ مشرف ومجد تليد جامعين الشجاعة والظفر والعزم يوم كل القبايل شرها ما يهيد الذليل تحدى وشجيعي غنم لنجى الحاكم اللي حط للجهل قيد الإمام اللي بما نزل الله حكم ثم جات السعودية على ما نريد نحمد الله على الراحة والزود النعم وانجمعنا الله بيوم انتقل يوم عيد في سلامات وفي تكريم ساس الكرم ابن عم لصدقانه وربعه رصيد شهرته كانها نار على علا علم مرحبا بالقريب ومرحبا بالبعيد عد ملابة والحجاج وسط الحرم ويا عاشق يا ابوي من جعل عمرك مديد انت كفو المراتب وانت كفو النعم
كنت في كل قبايل كل ابوها تشيد القبيلة تفخر بك يا مال الشحم وانت راعي كرم يا قوم يا بن مهيد ما توجب ضيوفك غير حشو وغنم يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد والله يوفق اخوانك علينا الهمم يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد والله اخوانك علينا الهمم يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد والله يوفق اخوانك علينا الهمم يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد والله يوفق اخوانك علينا الهمم يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد والله يوفق اخوانك علينا الهمم بهل المواقف هذا وحضرت القصيد في محفل الهيلة عتابه سقت البيوت الندرة بذكر عشق ابن نجر يا صاحب الصيت الفريد من عزوة الغبيات فرسان وشجاعة تذكر من عزوة الغبيات فرسان وشجاعة تذكر الحمد لله على السلامة يا عشق يوم سعيد شوفتك طيب والعوافي يا وريث الأمراء خدمتك لدينك ثم مالكك والوطن حبه يزيد تستاهل التكريم يا بيت المعزة والذرى حر قطامي يا صقر مثبتك شاس جويد طيب مراجل مارثه لا باعي فيه ولا شرى مني وانا من جهنه اهل الجود والرايا السديد من دون قاصر بالقبايل والحشيم مقدرة فخر فخر يا ابن نجر اعتاب تقدم لك شكر بلقى ورقي يفتخر يا عشق السيف الصديق فخر فخر يا ابن نجر اعتاب تقدم لك شكر بلقى ورقي يفتخر يا عشق السيف الصديق كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل فخر فخر يا بن نجر اعتاب تقدم لك شكر برقى ورقي يفتخر يا عشق يا السيف الصقيل ساس المراجل منبعه عرين سود مرجعه حر يشوقك مطلعه يبقى على مجيل يا صقري الحر الحشيم يا صقري الشهم الكريم وفي خصايل من قديم شامخ ويا نعم الحصين فخر فخر يا بن نجر اعتاب تقدم لك شكر برقى ورقي يفتخر يا عشق يا السيف الصديق من الغبيات القروم اهل السطر وقت اللزوم اللي على الهين تشوم اعتابه مزبان الدخيل اذا القديم يقولها اعتاب الهيلة كلها ذباحة الحايل لها لطمت العايل العيد فخر فخر يا بن نجر اعتاب تقدم لك شكر بركة وربي يفتخر يا عشق يا السيف الصديق لكم تحية واحترام وفيني ما فيكم كلام لبن نجر مني سلام طبيب للجرح العليم لكم تحية واحترام وفيني ما فيكم كلام لبن نجر مني سلام طبيب للجرح العليم فخر فخر يا بن نجر اعتاب تقدم لك شكر برقى ورقي يفتخر يا عشق يا السيف الصديق كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل فخر فخر يا بن نجر اعتاب تقدم لك شكر برقى ورقي يفتخر يا عشق يا السيف الصديق ساس المراجل منبعه عرين سود مرجعه حر شوقك مطلعه يبقى على مجيل اللقيم يا صقري الحر الحشيم يا صقري الشهم الكريم وفي خصايل من قديم شامخ ويا نعم الحصين فخر فخر يا بن نجر اعتاب تقدم لك شكر برقى ورقي يفتخر يا عشق لسه
اللي على الهين تشوم عتبه مزبان الدخيل. إذا القديم يقولها اعتب الهيلة كلها ذباحة الحين لها لطمت العايل لعين. فخر فخر يا بن نجل اعتب تقدم لك شكر برقى ورمي الدخيل يا عشق يا السيف الصديق. لكم تحية واحترام وفيني ما فيكم كلام لبن نجل مني سلام طبيب للجرح العليل. لكم تحية واحترام وفيني ما فيكم كلام لبن نجر مني سلام طبيب للجرح العليل. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر برقى ورقي افتخر يا عشق يا السيف الصديق يا عشق يا السيف الصديق يا عشق يا السيف الصديق. يا سلام الله على زبن المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. افتخر بالمدح لأهل المدح لنا نفتخر في مدح وفينا المزايا نفتخر في مدح وفينا المزايا. يا سلام الله على زبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. يا سلام الله على زبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. افتخر بالمدح لأهل المدح لنا نفتخر في مدح وفينا المزايا. هنينا جازينا طروق غنى كيف والحفلة لمتعبة السرايا. والله إنا نجزل المقف ضمنا عند طلقين المواقف الدهايا. يا سلام الله على زبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. عزوة الهيلة هل المجد المبنى من قديم الوقت ما هي بالحكايا. حفلتك كريم شيخا ما تونا عن مواقف الجزال من القضايا. يا سلام الله على زبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. عشق راح المنجيلة كان بريقنا للمراجل قامت ترف الروايا. الزعيمة اللي فعولة شوقنا في جزيلة الذكر واسمان المزايا. الهيلة جزيلين النوايا. افتخر بالمدح لأهل المدح لنا نفتخر في مدح وفينا المزايا. يا سلام الله على زبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. اجهنينا جازينا طروق غنى كيف والحفلة لمتعبة السرايا. والله إنا نجزل المقف ضمنا عن طلقين المواقف الدهايا. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر برقى وروقي يفتخر يا عشق يا السيف الصديق. كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين سبحانه جامع الأولين والآخرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر المحجلين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حفلنا الكريم من شيوخ القبائل ومدراء الدوائر الحكومية وقادة القطاعات العسكرية المشايخ والأعيان ورجال الأعمال والفكر والثقافة والإعلاميين. أعزائنا مشاهدي ومتابعي قناة الساحة الفضائية،
نحييكم بتحية يطيب شذاها من القلب مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضورنا الكريم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. حضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. حضورنا الكريم، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. حضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. ويسرنا في هذا المساء المبارك، مساء اليوم الجمعة الموافق للسادس من شهر شعبان لعام 1437 للهجرة، أن نرحب بكم نيابة عن أبناء قبيلة الغبيات من سكان منطقة المدينة المنورة في احتفال وتكريم سعادة اللواء الركن المتقاعد عشق بن نجر الصقر الغبيوي بمناسبة تماثله للشفاء من العملية الجراحية، وعرفانا لجهوده المبذولة في خدمة الدين ثم المليك والوطن. أهلا بمن شرفنا، ونرحب بكم مرة أخرى. لا شك أن من حضرنا هنا تكريما وتقديرا له سعادة اللواء الركن عشق بن نجر الصقر قائد منطقة المدينة المنورة سابقا، هو من رجال الوفاء ورجال الكرم، وجدنا فيه صدق القول وحب العمل وتواضعا في المعامل. كل ذلك جعلنا جميعا نحترم شخصه الكريم، وزادنا معرفة بنفاسة جوهره الثمين. أبا أيمن، أنت تترجل عن صهوة جوادك في ميدان العمل بعد قرابة 44 عاما، وكلنا أمل أن تمتضي صهوة جواد أقوى من سابقه في ميدان الحياة، لما عرفناه عنك من قوة وجلد في صبرك وقبولك للتحدي. حفظ الله لنا ولاة أمرنا وسدد على الخير خطاه. حفلنا الكريم غذاء الأرواح ودواء القلوب وشفاء الإمام الصدور، آيات عطرات نستمع لها بإنصات مع القارئ الشيخ عبد المجيد بن مجاد الطريسي الحلمي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
كلمة أبناء قبيلة الغبيات من سكان المدينة المنورة يلقيها نيابة عنهم الشيخ عيد بن مسحل بن عيد الغبيوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ثم أما بعد، أرحب بالكل والجميع باسمي وباسم أبناء قبيلة الغبيات من عتيبة سكان المدينة المنورة. أرحب بالكل والجميع، أرحب سعادة اللواء متقاعد عاشق بن نجر الصقر، أرحب بالشيخ ناصر ابن وديد بن نجم، الشيخ ناصر ابن متعب وأبلغنا اعتذاره، أرحب نيابة تركي بن غالب وإخوانه، أرحب بجميع مشايخنا ذوي وديد ذوي نجم، بالجميع أرحب بمن شرفونا من جميع القبائل، أرحب شيخ طلال ابن غنيم، أرحب بالجميع بدون استثناء من القبائل. الله يحييكم. حقيقة أن شرفوني إخواني وبن عمي أني ألقي الكلمة نيابة عن أهل الحفل، وهذا كرم منهم، ولهم ما شاء الله أكفى مني وأطيب مني، لا بالقول ولا بالفعل، لكني أعتبر نفسي خادم لهم، فجزاهم الله خير على هذه الثقة وعلى هذا التقدير. حقيقة أنه يعني أصحاب الفضل كثير علينا الليلة. أبو أيمن سعادة اللواء عشق له فضل علينا، إنه ما شاء الله يعني اللي خلانا نجتمع بالوجيهة الطيبة النيرة اللي جانا من بعيد ومن قريب، من الأقارب ومن الأحباب من الأصدقاء من الزملاء من الجميع، فجزاه الله خير. كذلك مشايخنا ما شاء الله شجعونا لما جيناهم واستشرناهم ويعني وطلبنا حضورهم، قالوا أبد أقدموا معكم، أبد حنا نعين ونعاون، فجزاهم الله خير. يعني حنا طالبين منهم الإعانة المعنوية والتشجيعية، فيه حصلت جزاهم الله خير. فهذه من أسعد لحظات يعني نقول قبل رمضان، فهذه اللحظة يعني من أسعد اللحظات إن شاء الله، إن شفنا الوجيه الطيبة النيرة اللي شرفتنا، وحقيقة أنها أثرجت صدورنا يعني الجمع هذا أصحاب يعني السعادة أصحاب الوجاهة، يعني صغير كبير ابن عم بعيد قريب، حقيقة يعني نمن لهم يعني الشكر هذا والامتنان، وهذا يعني يشكرون عليه حقيقة وما يستغرب عليهم الأفعال هذه. الله يحيي الجميع. طبعا نسأل الله أن يكون حفلنا هذا إن شاء الله مدعم بالبهجة والسرور والفرح، وحنا في ظل الأمن والأمان اللي نسعد به حقيقة، يعني تحت حكومة سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان ابن عبد العزيز آل سعود حفظه الله وأيده، وكذلك ولي عهده الأمين الأمير محمد ابن نايف ابن عبد العزيز آل سعود حفظه الله وأيده ونصره، كذلك ولي العهد الأمير محمد ابن سلمان ابن عبد العزيز آل سعود أيده الله وسدد خطاه. فهذا العصر حقيقة عصر إن شاء الله ازدهار وتكمل للازدهار، لأن احنا في استقرار ولله الحمد منذ توحيد المملكة العربية السعودية، والحمد لله رزقنا بولاة أمر نغبط عليهم من جميع النواحي الأمن الأمان، فنسأل الله أن يسددهم ويرزقهم البطانة الصالحة وينصرهم على من عاداهم. وكذلك لا ننسى أخواننا المرابطين في الثغور، نسأل الله أن ينصرهم على عدوهم وعدونا، وأن يرجعهم إلى أهلهم سالمين غانمين، وهم بين أهلهم وهم الزمرة التي الله اصطفاها لحماية هذا الوطن، فهنيئاً لهم. ومن هذا المنبر نقول إن معكم قلباً وقالباً، فلهم منا الشكر ولهم منا الدعاء. لا أطيل عليكم في برنامج الحفل، فحياكم الله وبياكم وأسعدتمونا برؤياكم، لأنكم أنتم أصحاب الفضل علينا، فلكم منا ولإخواني من قبيلة الغبيات من عتيبة جميع الشكر والتقدير والاعتراف بالفضل لكم، فأنتم أصحاب الفضل في هذا الحفل. اسمحوا لنا على الإطالة، ونرجو لكم برنامج إن شاء الله سعيد، ودمتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أشكر الأخ عيد بن مسحل على هذه الكلمة الطيبة الترحيبية الوافية التي تليق بهذا الحفل الكبير، حفلنا الكريم. مستمرون معكم، ويسرنا أن ننتقل إلى كلمة دعوية تربوية من الدكتور عادل أرفاعي، عضو هيئة التدريس لكلية القرآن الكريم بالجامعة الإسلامية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله النبي الأمي، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. أصحاب المعالي، أصحاب السعادة، أصحاب الفضيلة، شيوخ القبائل، أيها الحفل الكريم، في ظل ما ننعم به من أمن وأمان وخيرات وبركات، في ظل مملكتنا الحبيبة بقيادة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان ابن عبد العزيز حفظه الله وأيده بنصره، كل ذلك يستحق منا الحمد والشكر. وطني ومن لي بغيرك عشقا فأعشقه، ولمن أتغنى ومن لي بغيرك شوقا وأشتاق له. وطني لو شغلت بالخلد عنه نازعتني إليه في الخلد نفسي. إن الوطن أيها الحضور الكرام بيتنا جميعا، فيجب علينا أن نحافظ على أمنه وسلامته، وأن ندافع عنه ما استطعنا إلى ذلك سبيلا. وقد أوجب ديننا الدفاع عن الأوطان، وشرع الجهاد في سبيل الله دفاعا عن الدين والوطن والأرض والعرض، ومن قتل في سبيل الدفاع عن وطنه كان شهيدا في سبيل الله. فنسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يوفق جنودنا ويحفظهم ويسدد رميهم وخطاهم، ويرحم شهداءهم ويداوي جرحاهم، وأن يعيدهم إلى أهليهم وذويهم سالمين غانمين. وفي هذه الليلة المباركة التي نحتفل فيها بشفاء رمز من رموز الوطن، قائد منطقة المدينة المنورة السابق اللواء عشق بن نجر العتيبي، وهو المدير التنفيذي السابق بمجمع الملك فهد لطباعة مصحف المدينة النبوية، الذي ضرب لنا أروع الأمثلة في خدمة هذه البلاد المملكة العربية السعودية، فهو مثال للمواطن الصالح. فلقد كان وما زال يتعهد زملاءه ورفقاءه وأصدقاءه، يتعهدهم ويذكرهم بواجب أبناء الوطن أن يكونوا عيوناً ساهرة لحماية أمن الوطن، وأن يتضامنوا في درء أي خطر يتهددهم، وأن يتكاتفوا جميعاً في ردع كل من تسول له نفسه أن يجترئ على الوطن، وأن يقتدوا بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كان وأصحابه رضوان الله عليهم مثالاً في ذلك، وأن يكونوا يداً واحدة مع ولاة الأمر دفاعاً عن الوطن وحمايةً له من أي عدوان يناوئه وأي خطر يتهدده.
مؤكداً حفظه الله على هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم الذي أكرمنا الله بمجاورته في هذه المدينة المباركة الطيبة، والذي كان هديه صلى الله عليه وسلم نموذجاً من أرقى النماذج في الحفاظ على سلامة الوطن وأمنه واستقراره، ليقتدي به العالم كله بعد ذلك. فلقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى، رواه البخاري. مؤكداً حفظه الله على أن تضامن المؤمنين يجعل منهم بناءً واحداً يشد بعضه بعضاً، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضاً، رواه البخاري. فواجبنا جميعاً التوافق والتسامح فيما بيننا، فلا نتقاطع ولا نتدابر، بل نكون جميعاً بنعمة الله إخواناً متحابين، حتى ننهض بالوطن قدماً إلى الأمام، ونستجيب للتوجيه النبوي بقوله صلى الله عليه وسلم: ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا في ظل مملكتنا الحبيبة المباركة. فنحمد الله حمد الشاكرين الذي بنعمته تتم الصالحات، فنسأله سبحانه تمامها فيما أولانا إياه في الأبدان والأوطان، وأن يتم نعمته بشفاء أبو أيمن اللواء عشر بن نجر العتيبي. فمحبتنا جميعاً له لا توصف، فله مواقف مشهودة في خدمة الوطن، فهو رمز من رموزه، وهو محل إعجاب كبير لأهله وأصدقائه وزملائه وكل من عرفه وعاشره، ونفخر ونعتز به. فدمت أبا أيمن والسامعين والمحبين بصحة وعافية، وأدام الله على بلادنا الأمن والأمان والسلم والسلام، ووفق الله ولاة أمرها وعلى رأسهم قائد مسيرتها خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن نايف بن عبد العزيز، وولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، ولا ننسى أمير المدينة المحبوب صاحب السمو الملكي فيصل بن سلمان بن عبد العزيز، وفقهم الله جميعاً لما فيه خير وصلاح البلاد والعباد. بوركتم جميعاً وحفظتم وكفيتم ووقيتم وشفيتم وعوفيتم، وأتم الله عليكم نعمه وأغناكم من فضله، آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر الدكتور عادل الرفاعي على هذه الكلمات الهادفة التوعوية الطيبة، نفع الله بما قلت وجعله في موازين حسناتك. حفلنا الكريم، الآن كلمة للدكتور الشاعر بدر ربيعان الجريشي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على خير الأنام، نبينا محمد
المستل من سلالة عدنان، المفضل باللسان، الذي استخزنه الله الفصاحة والبيان. فقال فيه حسان بن ثابت: وأحسن منك لم ترى قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب. أيها الحفل الكريم، أيها المثقفون، مشايخ القبائل وأعيانها ووجهائها وكافة أفرادها، أحييكم بتحية عامرة أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بإفشائها بيننا، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي في هذه الليلة المباركة أن نشارك قبيلة الغبيات من قبائل عتيبة ذات التاريخ الخالد والمجد التالد، حتى تغنى بأمجادهم الركبان، ووصف الشعراء مناقبهم، فأنجبت هذه القبيلة الأبطال على مر الأزمان، وجمعت بين أول المجد وأخيره وقديم الفضل وحديثه. فمن هنا لا يمكن أن أحصر مناقبهم وأفعالهم وصفاتهم الحميدة، فقد عرفوا بتشجيع أبنائهم وتكريم أبرز رجالاتهم، ومن ذلك تكريمهم هذه الليلة للواء عاشق بن نجر الصقر، الذي يعد من أبرز رجالات قبيلة عتيبة، الذين خدموا دينهم ثم وطنهم وشعبهم خلال السنوات التي قضاها في مجال عمله. ولقد وصلت لي أخباره بالوفاء والشهامة والكرم قبل أن ألتقي فيه في هذه الليلة فكان خليداً بأن تخلد في صحائف القلوب أفعاله، وتدون في ضمائر النفوس أمجاده، ويكتب على الأحداق والعيون أخباره، فهو قمة شامخة بين أبناء مجتمعه، فيصدق عليه قول الشاعر: إذا دها خطب فآراؤه تغني عن الجيش وتسريبه، وإن دجا ليل بدا نوره للركب نجما فهي تسري به. فكانت آراؤه ناجعة إذا ادلهمت المصائب وحلت النوازل وتكالبت من كل صوب وحد، فهو نجم يهتدى به. وهذا يوحي بمكانة هذا الرجل وتقدير الناس له، فمن هنا جاء تكريم قبيلة الغبيات له. فهذه القبيلة يشار لها بالبنان في الوفاء والكرم والسخاء، فكل شيخ وفرد من أبناء قبيلة الغبيات عز وفخر ومحل تقدير واحترام. فمن هنا يحق لي أن أفخر بهم، وكيف لا أقول ذلك، والوفاء الذي هو من شيم النفوس الشريفة والأخلاق الكريمة والخلال الحميدة متأصل بهم، فتحية لهم. فمن هنا أتقدم بالشكر الجزيل إلى أصحاب الحفل على حسن الاستقبال والكرم والضيافة، كما أخص بالشكر الشاعر القدير الفذ الذي يعد من أبرز شعراء المحاورة، أبو زيد الغبيوي شاعر هذه القبيلة. أما أنا أيها الإخوة الكرام، فمن قبيلة قال فيها شاعرها الأول عنترة ابن شداد العبسي: فوارثنا بنو عبس وإنا، ما عليكم زود، فوارثنا بنو عبس وإنا ليوث الحرب ما بين البرية، نجيد الطعن بالسمر العوالي ونضرب بالسيوف المشرفية، نجيد الطعن بالسمر العوالي ونضرب بالسيوف المشرفية، وننعل خيلنا في كل حرب من الهامات أقحاف دمية، ويوم البذل نعطي ما ملكنا من الأموال والنعم البهية، ونحن العادلون إذا حكمنا، ونحن المشفقون على الرعية، ونحن الغالبون إذا حملنا على الخيل الجياد الأعوجية، ملأنا الأرض خوفاً من سطانا وهابتنا الملوك الكسروية. نشكر الشاعر الدكتور بدر
ربيعان الجريشي الرشيدي على هذه الكلمات الوافية. حفلنا الكريم الشعر ديوان العرب ومرآة المشاعر والوجدان، وبه نحفظ تاريخنا ونجسد واقعنا في مناسباتنا. ومعنا هذا المساء نخبة من نجوم الشعر حضروا ليحلقوا بنا إلى عالم من السمو والنفحات الشعري في فقرة القصائد المنبرية. رحبوا معنا بالشاعر أبو زيد الغبيوي وقصيدته الترحيبية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله الجميع بالخير ومرحبا بالجميع، مرحبا ترحيب المطر في مناسبة سلامة وتكريم اللواء عشق بن نجر الغبيوي، وهو فخر لقبيلة العتيبة كافة ولقبيلة الغبيات خاصة. فنحن نفخر ونسعد بهذه الهامة التي تستاهل التكريم من الجميع، فمرحبا بالجميع، مرحبا بجميع القبائل بدون تخصيص. فنحن سعداء بهذه المناسبة الكريمة التي جمعت الوجوه الطيبة النيرة، وأشكر الدكتور بدر بربيعان الجريشي الرشيدي على هذا الإطراء والكلمات الطيبة. فنحن نفخر ونسعد بهذا الأخ العزيز الذي سعدنا بمعرفته، فهو معرفة فخر واعتزاز. دون ما قف ذوي غابي لا يمكن نحيد، واندعتنا اللزوم اللازمة نحتزم دونهم نرخص المال وجزيلة القصيد، دونهم نرخص المال وجزيلة القصيد، وانزهمنا أصغر غبيوي نقول له سم راينا رايهم لا ننقص ولا نزيد، راينا رايهم لا ننقص ولا نزيد، يا عساني ما خلا منهم ولا عدم أهل تاريخ مشرف ومجد تليد، يجمعون الشجاعة والظفر والعزم يوم كل القبائل شرها ما يهيد، يوم كل القبائل شرها ما يهيد، الذليل يتحادى والشجيع يغنم لين جا الحاكم اللي حط للجهل قيد، الإمام اللي بما نزل الله حكم، ثم جات السعودية على ما نريد، نحمد الله على الراحة وزود النعم، وانجمعنا الله بيوم انتقل يوم عيد، وانجمعنا الله بيوم انتقل يوم عيد، وانجمعنا الله بيوم انتقل يوم، وانجمعنا الله بيوم انتقل يوم، وانجمعنا الله بيوم انتقل يوم عيد، في سلامة وفي تكريم ساسة الكرم ابن عم صدقانه وربعه رصيد، شهرتك كأنها نارا على أعلى علم، مرحبا بالقبعي مرحبا بالقريب ومرحبا بالبعيد، عد ما لب والحجاج وسط الحرم، ويا عشق يا أبو أيمن جعل عمرك مديد، أنت كفو المراتب وأنت كفو النعم، وانت فيك القبائل كل ابوها تشيد والقبيله تفخر بك يا مال الشحم، انت كفو المراتب وانت كفو النعم، وانت فيك القبائل كل ابوها تشيد والقبائل تفخر بك يا مال الشحم، وانت راعي كرم يا قوم يا بمهيد، انت راعي كرم يا قوم يا بمهيد، ما توجب ضيوفك غير حشوه وغنم، يا عسابوك للجنة وحظ السعيد، والله يوفق والله يوفق إخوانك علينا الهمم، ودون ما قف ذوي غابي لا يمكن نحيد، واندعتنا اللزوم اللازمة نحتزم دونهم نرخص المال وجزيل القصيد، وانزهمنا صغر غبيوي نقول له سم راينا رايهم لا ننقص ولا نزيد، يا عساني ما خلا منهم ولا عدم. سلامتك. صح لسانك يا أبو زيد، وإن شاء الله سيكون لنا وقفة أخرى مع الشاعر النجم أبو زيد الغبيوي في فقرة الغرة الإنشادي أداء المنشد النجم المعروف مشعل السامود. أيضاً نرحب بالإعلامي دخيل الأحمدي المشرف العام ومدير عام قناة الساحة بمنطقة المدينة المنورة والشمالية، حياك الله. حفلنا الكريم مستمرون معكم هذا المساء، ويسرنا أن ننتقل معكم من إبداع إلى إبداع، إبداعنا القادم مع الشاعر المبدع أساف بن عايض الغبيوي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساكم. أقول إن سألتموني من أين أتيت فقلت لكم ضيفا، وإن سألتموني من أنت فأنا مضيفا، وإن سألتموني عن وجودي قلت لكم مشاركا، وهذه مشاركتي. بارك الله فيكم. جيت معي من الكلام خياره، 21 كل عياره، واعي نقصه وواعي زوده والمحبه والوقاره، شعاره دعوه اللي مثلكم محسوبه، يا قلاع الطيب يا سباره، مرحبا من شاعر جزائر للمكان اللي علي مقداره، جاي زور اللي عليه نصلي لو كرمكم هو سبب مشواره، الرسول ومرقده والروضه تسبق اي تقول وي زياره، يا رسول الله ذكرك مكسب، انت من انت تستهويك كل عباره، الله اللي فضلك عن غيرك واصطفاك وباح لك باسراره، سنتك تعضي لنا في الدنيا نورها يفوق كل ناره، انت صلى الله عليك وسلم ومنك من حر لافح ناره، مدحك افضل مدح يا سيدنا قبل من عقبك تولي ماره، جعلنا من يرتوي من حوضك في نهار يرهق الجباره، وبعدها يا اهل المقام استاذن فالكلام اللي نقيت خياره، السلام لكم هو اول قولي والتحايا ثارها فثاره، جيتكم توجيب وبرحب بالحفل ودعاته وحضاره، حفلكم يا لاد غابي يسوى القصيد وحرفنت شعاره، الرجال تبين في وقفتها وانت مقرب وصف لك من ماره، يا هلا تركض ركض للمزبل والكرامة في منه ويساره، حفلكم هذا يا بيه رجبه من كمال تاتشيع أخباره، بيض الله وجه من ذا فعله وبيض الله وجه من ذا شاره، أنت ملكم في المراجل سابق، بيض الله وجه من ذا فعله وبيض الله وجه من ذا شاره، أنت ملكم في المراجل سابق، يوم كل دون حد دياره تاردون جهار صاف الجمة، شبركم يضفي على الشبارة، ويوم وحدها الموحد صرتوا أمنها من كل غدر وغارة، جعل عدل ديار من وحدها دعوة اللي جاي حث مهاره، جال طيبة من شموخ العارض دير تلي تستهي مذكاره، قايد الأمة ومين حماها حازم الوقفات من منجاره، قال أنا سلمان راع العوجة يوم بين حولنا غداره، ما تحرى شور ولا مشاور أقلعت من حين هالطيارة، وأولى الأهداف طاحت عمة وانكشف محاك والسمسارة، احتزم يا أبو فهد برجالك كل بونا سيوف كلب التارة، الوطن ما هو بسلعة تاجر، الوطن حنا هله وسواره، وقبل لختم يا سلاي الغابي في علم الحال وقت ظهاره، وقبل لختم يا سلاي الغابي في علم الحال وقت ظهاره، المضيف يستحق الضيفه والقصايد زود له مدراره، سيرته يا لاد غابي غره ما رده يحكي عنه مصداره، اخلص لدينه ولمن بلاده والقبيله تشعملها ناره، قاد فالجيش السعودي قوه واستناره واجد من افكاره، يا عشق يكفيني اقول اسمك الاسم للفعل رمز اشاره، فيك نفخر يا عشق ونماري وانت نشمه في فعولك تاره، الله يتمم عليك الصحه دعوت اللي هذا تلك اشعاره، وقت يوشك والقصيده طالت والحضور اكهل علي مقداره، ودي اوفي كل واحد فيكم بس وقت يزود لي اعذاره، اعذروني يا كرام المسمع اختم اللي قلت لكم خياره. السلام عليكم. صح لسانك شاعرنا المبدع عساف الغبيوي. حفلنا الكريم مستمرون معكم هذا المساء في حفل تكريم سعادة اللواء الركن
المتقاعد عشق بن نجر الصقر، ويسرنا أن ننتقل معكم إلى الشاعر المبدع عبد المحسن نجر العالي العتيبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبارك لقبيلة الغبيات باسم قبيلتي قبيلة العوالي من الروقة من عتيبة على هذا الاحتفال وعلى هذا الكرنفال، وأسأل الله العلي العظيم أن يجزيهم خير الجزاء على ما بذلوه من جهد واجتهاد لتكريم هذا الرجل العظيم عشق بن نجر الصقر. الرجل ذا اسمه جميلة واسم أبوه جميلة الحالة. أنا الرجل لم أقابله إلا هذا الليل، لكن إذا مسكوني المرور يقولون لي أنت بن نجر أخو عشق، وأقول له نعم، وأنا صادق أخوه في الإسلام إن شاء الله. فيها أبيات سويتها، والصدق أن الشاعر يمكن في كل قبيلة يقدر يقول قصيد، لكن في الغبيات يبي يعجز عز الله عن القصيد. أقول في أبيات لهم: يا هاجس إلى الشعر موعد وحزات، هات البيوت النادرة الجميلة، عجل وعطني من جزيل العبارات، ولا تجيب إلا البيوت الجزيلة. وقبل ابتدي بالمدح واجيب الأبيات، أبدأ التحية للرجال الأصيلة، سلام يا روس الرجال المسمات، تسليمة مثل المزون المخيلة، تسليمة تزن جبال السراوات، وطويق معصم الجبال المهيلة، تنصر رجال العرف واهل المروات، وينسى قسو قلب النال أشقر وهيلة، ويخص قوم الطيب واهل الشهامات، قبيلة يا حياها من قبيلة، والمدح لما صار ينصى الغبيات، ما هو بمدح ولا يبين حصيله، قوم لهم يستاهلون يستاهلون. والمدح لما صار ينصى الغبيات، ما هو بمدح ولا يبين حصيله، قوم لهم في صفحة المجد رايات، أهل القنا وأهل السيوف الصقيلة، يوم نجد أيام حرب وغزوات، فرسان لا ركب وبظهر الكحيلة، الضيف لنجاهم يحصل كرامات، أهل الكرم وأهل البيوت الظليلة، فالحاضر الموجود في فايت فات، تثبت لمن الزندنا شلفتيلة، واليوم جينا لاجل رجل المهمات، اللي فرق بالطيب عن كل جيلة، عشق عشق كل الأمور الصعيبات، بالعز يبشر والسعد من يجيله، شيخ يقف ويسد وقت الملمات، والحمل لو يثقل بمتنه يشيله، وإن راحت علوم الرياجيل وإن جات
بالنجر ما فيه رجل مثيله، شيخ يحل المعضلات العسيرات، اليا وقف يخلص عميل وعميله، صليب راين يرتكي للثقيلات، رجل بفعله تعتد لكل ميله، أمرت تعرف مع أهل الأمارات، والعز والنوم سيه وسليله، صقوري هدتهم بلا عدا عطيبات، قوم تعاديهم تعود ذليله، قلت وانا ربعي رجال البطولات، ألا دعالي والفخر تنتميله. ما عليكم زود. قلت وانا ربعي رجال البطولات، ألا دعالي والفخر تنتميله، وكل القبائل نعم ما فيه شكات، كل بفعل الطيب جالت يوب، كل بفعل الطيب مينه طويله، واختمها صلوا كثير الصلوات على محمد كل يوم وليله. وسلامتكم. صح لسانك يا عبد المحسن، وبيض الله وجهك على هذه القصيدة الجزلة وهذا الصوت الجميل أيضاً، حفلنا الكريم. ننتقل معكم إلى الشاعر المبدع مساعد الكرشمي العتيبي. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميعاً. صراحة مقدمات كثيرة، لكن بيض الله وجهكم على المقام الطيب اللي ما هو بغريب عليكم. سفير الطيب للهاقي مخيب والفعول جبال، يحل المعضلات ويكسب الطالة ويصلها، تنو مسبه عتيبه بالمراجل علي حال، ويفخر ويتفاخر في عتيبه من أولها، عشق للمدح دافع والمواجه يبي رجال، وبو أيمن فعله وبو أيمن فعله يرجح الميله ويعدلها، توافد له مقاديم النشامة طيبين الفال، ومن قدم فعول الطيب يذخرها، ومن قدم فعول الطيب يذخرها ما يجهلها، يقولون العرب فيما مضى من صادق الأمثال، مواقيف النشامة والحياة تعرف مداهلها، سواتك يا عشق جعلك ذخر للموقف المهتال، إلى كبرت على اللي حيلته ضاعت معاقلها، وتستاهل مقام اللابه اللي فعلها ينقال بني غابي خوالي. ما عليكم زود بنقلها، وتستاهل مقام اللابه اللي فعلها ينقال بني بني غابي خوالي. ما عليكم زود بنقلها، هل الماقف المشهود لا دار هل الماقف المشهود لا دار الزمان وطال، وهل السيره الحيه هل الواجب تنقلها، لهم في صفحة الأمجاد مجد ما انتهى لازال، مثل ثقل الجبال اللي على البيدا مثاقلها، شموخ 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 المجد في عالية القمة ذرى وظلا، سلف قوم تورخ للنشاء، سلف قوم تورخ للفخر أزكى فعايلها، لو إن البحر يرسي والمواني على تمثال، هل الطالة منو فيها ولا نحصي جمايلها، هجوس الشاعر احيانا جموح تتعب الخيال، إليا صار الفعول الساميه ما تقصر اصايلها، وانا شاعر اسدد وقارب والدروب اطوال، افكر في مخارجها قبل اضمن مداخلها، اخايل مزنة مبول مطالعها سنا وخيال، الين اروت مشاعر شاعر يغزي جزايلها، احاول ارض اذواق الشعر، احاول ارض اذواق الشعر في كل حد بوطال، الين اكثر هل الابداع قالت عاش
قايلها وصلوا عد ملاحه بروق وانهم الهمال على من لمه الشوق على عيونه ويا سلام. والسلام عليكم ورحمه الله. صح لسانك وبيض الله وجهك. حفلنا الكريم انتقل الى الشاعر عوض بن هليل العازمي العتيبي. مساكم الله بالخير الجميع بدون مقدمات لان البرنامج مزحوم. ألا يا هجوس الشعر يا دوب وقته حان، هذا الليل غير وقفت الرجل محسوبة، أبا ندر إلا قلتها تلفت الأذهان تليق مقام الحفل وتصير مرغوبة. وأنا شاعر ماني جديد على الميدان، سبحنا ببحر الشعر ونعرف منسوبه، بعد جتني الدعوة من أهل الكرم والشان، حضرنا بحفل الربع من حين نادوبة، التكريم رجل صار له للوفا عنوان، عشق كل ما احتاجوه ربع تعزوبه، كسب نعم في كل المحافل ونجمه بان، وشاح المراجل لابسه لبسه لثوبه، وفي خدمة بلاده ودينه عمل بتقان، وطاعة ولي الأمر شفه ومطلوبه، ولا هي غريبة دام ربعه طول إيمان من الأدغاب واسط البيت وطنوبه، ولا هي غريبة دام ربعه طوال إيمان من ألاد غابي واسط البيت وطنوبه، هل الفعل يوم الحرب ومداحم الفرسان، يا كم فارس من فعلهم يعلن التوبة، لهم في قرارة نجد واسم وقسم وكنان، واسم على قطعانهم منه مهيوبة، كلام الصحيح اللي مثبت على البرهان، يا ما واحد ضد الغبيات قالوا به من ألاد روق وروق من عزوة العتبان، رقوا في سنام المجد حتى تعلوا به، وعسى الله يديم الأمن في دولة الإيمان، ترى أرواحنا دون الحرمين مجلوبة تحت ظل قايدنا الحكيم الملك سلمان، زعيم جمع شمل أمة الضاد ووصوبه، هذا ناصر المظلوم ومخلص الديان، هذا الحاكم اللي حب شعبه ورضيوبه، ملك حزم قوة العزم وهبه من الرحمن، دار للبلاد وجاع لأعداه مرعوبة، وابن نايف محمد ما ننساه مهما كان، ولي العهد نصرة هل الدين عذروبه، ووزير الدفاع محمد مهجد العدوان، أمير جعلها الله على الطاغي عقوبة، هذول الملوك اللي لهم في الجزيرة الشان ملوك انت حكم بشرع ربي ومكتوبة، وصلى الله وسلم على أحمد نسل عدنان عدد من دخل في بيت مكة وصلوا به. السلام عليكم. تختلف الأوزان والقوافي وننتقل معكم من إبداع إلى إبداع، من إبداع الشاعر المبدع عوض بن هليل إلى الشاعر المبدع عبد الرحمن بن هليل الحربي. السلام عليكم. مساك الله بالخير جميع. ما هو غريب التكريم على أهل الوفا والكرم، وثانيا أبارك لأخوي ناصر بن مسعف على حصوله على الماجستير وعقبال الدكتوراه إن شاء الله. أقول سلام من حربي رد السلام، حربي ولد حربي وجدانها حروب، عقب التحية يا الحضور الكرامي حضرت وحضوري مقدر ومكتوب، عقب دعاني ناصر بن الحسامي ألبي الدعوة ولاني مغصوب، من شان ابن مسعف صليب العظامي اللي مع العربان طيب ومحبوب، ناصر وربعه محتمين الجهامي يوم انها ما بين غالب ومغلوب، والله ما يلحق عتيبه ملامي ذباحة الحايل وهالكل مجوب، ولا لي عذر عن حفلة أهل المقامي لو أتعذر للبس الثوب مقلوب، أجيلهم والقلب فيه احترامي واللي سواياهم نجدون مطلوب، لي الفخر لا قلتها في كلامي إني عن عيال الشواميين مندوب، ولي الفخر لا قلتها في كلامي إني عن عيال الشواميين مندوب، ربعي هالطالات ربعي حزامي اللي لهم فعلي من الخير منسوب، قلت ومثل حرب والشعر سامي واكبر شنب فنجالها اليوم مشروب، بالمحفل اللي فيه كل الاسامي اللي على العتبان بالذات محسوب، في حفل رجال الوفا والنظامي
ابن الكريم اللي له الضوء مشبوب عشق عشق واقول سبعة عام بابن الصقر راع الوفا راعي النوب اللي بذل نفسه بوقت الدوامي لاجل الوطن يوم انها سلم وحروب قال الشباب نظرته للامامي الشاعر اللي بالقصايد له اسلوب ما هو مدور من وراها وسامي كلمة وفا ما تنتسكر لها دروب والنور يا أهل العرف يجل الظلامي ولا شك درب النور ما هو محجوب وصلاة ربي عد وبل الغمام على محمد عد ما يلبس الثوب سلامتكم. صح لسانك يا عبد الرحمن وبيض الله وجهك على هذه القصيدة الجزلة أيضا حفظنا الكريم قصيدة مع الشاعر مخلد بن مشعان السحيمي الحربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول يا هاجسي قامت عليك القيامة قامت ولا تنشد وبعطيك الأسباب الماقف الغصاب حان احتدامهم ما تجيب الجزل ولا اضرب الباب والشعر حبك وسبك واعرف نظامه على قوانين العرب سحر للباب والجوهرة في البحر تسعين قامة واللي يبيها يسبح البحر مهاب يا متعب الحافية وريث الزعامة دعيتني وأنا معي عذر وأسباب ويا متعب الحافي وريث الزعامة دعيتني وأنا معي عذر وأسباب أبشر بعزك لا تطش العمامة أنا سحيمي لن ثنوا عنك الأصحاب أبشر بعزك لا تطش العمامة أنا سحيمي لن ثنوا عنك الأصحاب وابن نجر شيخ لقيت احترامه في كل مجلس عند ربعه والأجناب عاشق وريث المجد مرفوع هامه من روس قوم عادته حل الأنشاب ونحمد الله يوم وصل بسلامه ولابد ما يرجع على الدار من غاب ونحمد الله يوم وصل بسلامه ولابد ما يرجع على الدار من غاب ولول مرض يعرف زبون الشهامة دور عن زحول الرياجيل مجناب شيخا ولول مرض يعرف زبون الشهامة دور عن زحول الرياجيل مجناب شيخ عطل الدار جل اهتمامه خدمة وطن ما تنحصر داخل كتاب حاولت أدور وصف يصل مقامه وأقرب مثال أقول أبو زيد وذياب ويعتبها الهيلة بحرب الرغامة دخلت والتاريخ مع كل الأبواب تاريخكم صافح كفوفة الغمامة ويشهد على ما أقول عكفان الأشناب الجار يلقى حشمته واحترامه وعدوكم يبطي بهالجرح مطاب قلته وانا حربي ثمن كلامه حرب الدول ربعي عربين الأنساب ما عليكم زود قلته وانا حربي ثمن كلامه حرب الدول ربعي عربين الأنساب يوم الردي يبرد وترقل عظامه وقفاتنا تشهد لها عتق الأرقاب واللي يغط الحق ياخذ غرامه المرجلة ما دونها ستر وحجاب الصف واحد ما نحب انقسامه كل القبائل في المواقف لها حساب واللي يقول المال ساس الكرامة مع احترامي للرياجيل كذاب يا كم فقير من الكرم للعلامة ويا كم غني للضيف ما يفتح الباب وسلامتكم وبيض الله وجهك. صح لسانك يا مخلد وبيض الله وجهك على هذه القصيدة الجزلة. ننتقل مع الشاعر المبدع يوسف الشلاحي. السلام عليكم مساكم الله بالخير جميعا. الشعر له معنى معزه عناوين والقريحة ترقى المتن السحابة والشاعر الواعي يصدر دواوين ويخلد أبياته وكل اندرابة ومما يدور بخاطري للوافين هات القلم بعلم خط وكتابة المدح يبقى لرجال السلاطين مثل هل الطلات عزوة اعتابة والمدح يبقى للرجال السلاطين مثل هل الطلات عزوة اعتابة يا عتيبة هالهيلة يزحول الميامين أنتم رجال العرف أنتم مهابة أنتم رجال في ساعات الشدة هتبين كلن على الميدان كلن على الميدان يشعب ركابة من فعايلكم تخزى جميع الشياطين عدوكم ذاق الشقا والغلابة عدوكم ذاق الشقا والغلابة
ومن يعاديكم يذوق الأمرين طول الزمن تبقى مصدر عذابه. أما الكرم، أما الكرم فأنتم شيوخ كريمين في وجيهكم معنى الكرم والرحابة، وصف الصنايا تقدمون البعارين، مدهالكم للضيف مفتوح بابه. يا أبو أيمن، يا أبو أيمن وأنت طلق الحجاجين، اسمك يعانق الفخر ثم زهابة. والنعم يا نسل رجال المسمين، كسبت الطيب ما هو غرابة. أنت الظفر، أنت الظفر وأنت صعوط المجانين، اسمك، اسمك مثل سيف يسل بنصابة. الشعر له معنى ومعزه وعناوين، والقريحة ترقى المتن السحابة. والسلام عليكم. صح لسانك يا يوسف. قصيدة مع الشاعر محمد منور الجريشي الرشيدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخير ما نبدأ قبل نظم الأشعار ذكر الله الوالي عزيز الجلالي، اللي خلق، اللي خلق بالآخرة جنة ونار، الواحد اللي له صفات الكمالي، سبحانه اللي عال من كل الأسرار، اللي يبدل حال من بعد حالي، مجري السحاب، مجري السحاب وبمره تسير الأقدار، سامع دبيب النمل في صم خالي، من عقبها وقف التحية ومقدار. سلام، سلام وافي يا حضور الرجالي، سلام يا حفل الفخامة والأحرار، ذروة سنام المجد بول وتالي، ما جيت أدور يا الغبيات معذار، عيب علي العذر، عيب علي العذر والقدر عالي، جينا نشارك محفل القايد البار اللي بذل لأجل الوطن كل غالي. هذا الصقر، هذا الصقر جعل الذي مثله كثار، يستاهل التكريم ما به جدالي، اللي وضع بصمه وخلد له أثار، باقي صدى صيته جنوب وشمالي، صقر الشجاعة والفخر تاج وشعار، قايد حكيم وبالمراجل مثالي. جزل العبارة فيك، جزل العبارة فيك يا الصقر تحتار، عسى سنينك يا العتيبي طوالي، تواضعك، تواضعك بين الملأ زادك وقار، وبفضل ربي نلت صعب المنالي، سلامتك وبعيد سلامتك والله يعديك الأخطار، يحفظك ربي يا كريم السبالي، ربعك عتيبة، ربعك عتيبة تكرم الضيف والجار، قوم على الشدة سوات الجبالي، لطامة العايل حكيمين الأشوار، وإن جاء نهار للحرابة مجالي، ذباحة الحايل وأهل بن وبهار، أهل الكرم وأهل السيوف الصقالي، قول الحقيقة ما على وجهه غبار، وهذه حقيقة والحقيقة تقالي، أقولها وأنا من ربوع نخيار، أقولها وأنا من ربوع نخيار، بني رشيد أهل الفخر والمعالي. ما عليكم زور. أقولها، أقولها وأنا من ربوع نخيار، بني رشيد أهل الفخر والمعالي، ربعي قباي العبس وافين الأشبار، سقم الخصيم من دار صف القتالي، ربعي، ربعي قباي العبس وافين الأشبار، سقم الخصيم من جانها، سقم الخصيم من دار صف القتالي، زبن الدخيل، زبن الدخيل اللي على الغبن صبار، أهل الظفر من ماضيات الليالي، وكل القبائل تعرف الطيب والكار، ما هو مقصور عليه الحالي، والحكم لله ثم لطوال الأعمار، آل السعود محكمين العدالي، الله يعز الدين والحكم والدار، بحمايته ويذل قوم الظلالي. واختامها صلوا على خير مختار محمد الهادي الدرب الفضالي، وسلامتكم معذرون على القصور. صح لسانك يا محمد، بيض الله وجهك والنعم فيك. حفلنا الكريم، وصلنا معكم إلى فقرة التكريم، هدايا ودروع مقدمة للمحتفى به هذا المساء، سعادة اللواء الركن المتقاعد عاشق ابن نجر الصقر، هدايا مقدمة لمن كان للمحتفى بهذا المساء أثر بالغ في النفس والذكريات الجميلة، ورد للجميل والمعروف الذي لا ينسى. نطلب من الأخوة المنظمين من أبناء العمومة التفضل لترتيب وتوزيع وتسليم الجوائز والهدايا لفارس هذا الكرنفال المبارك. التكريم الأول من سعادة الدكتور علي حامد العمري.
أيضا تكريم من سعود بن عبد الرحمن الفهادي العجمي وزملائه، أيضا تكريم من الأستاذ نايف الذيابي العتيبي، أيضا هدايا مقدمة من أعيان قبيلة الذيبة من عتيبة في المدينة المنورة، وعلى رأسهم الشيخ رشيد ابن هلي الذيابي، ويسلمها نيابة عنه جماعته وأبنائه. ذكرت اسمه. تكريم من الأستاذ سعود بن عبد الرحمن الفهادي العجمي وزملائه. والآن تكريم الأستاذ نايف الذيابي العتيبي لسعادة اللواء عشق. أيضا هدايا مقدمة من قبيلة الدلابحة من سكان المدينة المنورة. الكاميرا كاميرا. قلت. شكرا لكم. أنا الله يبيض وجيهكم. أيضا هدية مقدمة من الأخ الأستاذ صالح بن حماد الجهني إلى سعادة اللواء عشق. تكريم من الأستاذ صالح بن حماد الجهني. أيضا تكريم من الأستاذ أو المهندس حمد المهدي القحطاني. أيضا هدية من قبيلة الدلابحة من عتيبة من سكان المدينة المنورة، يسلمها نيابة عنهم الأستاذ عبيد فارس الدلبحي وعبد القادر الدلبحي. أيضا هدية من الأستاذ راجح الجهني. أيضا تكريم من الشيخ كريم ابن غنيم الجهني. اللي بعد عطني ورقة اللي بعد. نايف عطني ورقة اللي بعد. أنت ما لك شيء. شيخ كريم يم الكاميرا شيخ. أيضا هناك تكريم من الراعي الإعلامي للاحتفال صوت القبيلة الإعلامي جوال قبيلة الغبيات لسعادة اللواء، يسلمه الشاعر أبو زيد الغبيوي. باخذ الصورة معك. أيضا تكريم من الدكتور علي حامد العمري. هدية مقدمة من الشيخ عيد الغبيوي لحبيب الحربي. تستاهل أبو أيمن. رسمت لنا أجمل الصفات الحميدة، وقدمت معنا العطاء الكامل لخدمة الدين ثم المليك والوطن، وساهمت معنا في العديد من النجاحات. لا نقول وداعا، فأنت معنا أينما كنت، ونحن معك أينما كنت، والليلة أنت معنا. وفي هذه الكلمة لسعادة اللواء الركن المتقاعد عشق ابن نجر الصقر فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين. الشيخ ناصر بن نجم، الأخوة الشباب مقيم هذا الحفل والداعين إليه، الأخوة الحضور من خارج المدينة ومن داخلها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، ثم الحمد لله الذي أنعم على هذا الوطن بنعمة الإسلام وبالأمن والأمان، بفضل سياسة حكيمة يهندسها ويقودها ويشرف على تنفيذها سيدي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز. وحكومته الرشيدة ورجالاته المخلصين وشعبه الوفي يحميها بعد الله قواته المسلحة أصحاب السواعد السمر ورجال الأمن البواسل العين الساهرة على أمن هذا الوطن، أعداء الإرهاب والإرهابيين بقيادة وإشراف سيدي الأمير محمد بن نايف وزير الداخلية، لقد أعجبتني مقولة يستخدمها رجال الأمن البواسل ألا وهي: وطن لا تحميه لا تستحق العيش فيه. بارك الله فيكم من رجال، وهذه المقولة أرى أن تدرس وتوضع في مناهجنا للجيل القادم. ورجال الحرس الوطني لهم اليد الطولة في إنجاز المهمات الموكلة إليهم بكل قوة واقتدار بقيادة سيدي الأمير متعب ابن عبد الله المتمكن في القيادة. ونحن سكان المدينة المنورة في بلد المصطفى وجيرانه ننعم بأمن واستقرار بفضل الله، ثم بفضل قيادة وإشراف أميرنا الشاب المحبوب المتواضع المؤدب الحازم القوي فيصل ابن سلمان ابن عبد العزيز أمير منطقة المدينة المنورة. الذي شغلها الشاغل راحة المواطن والمقيم وتهيئة سبل العيش الكريم لهم بأمن واطمئنان. أيها الشباب مقيم هذا الحفل والداعين إليه، بوركتم وعوفيتم وشكرا لكم. أما ما يخص المرض والشفاء فالداء ينزل بأمر الله ويرتفع بإذن الله، فنحن على فنحمد الله على ذلك في السراء والضراء وفي العسر وفي اليسر. فعندما تمر بوعكة صحية لعدة أشهر في خضم العمر الطويل، أما ترى أنك تستحي من الله
أن تتضجر أو تتألم. أما ترى أنك تستحي من الله أن تتضجر أو تتألم وهو أنعم عليك بعدة من السنين بدون مرض؟ ولنا في سيدنا أيوب المثل الحسن. أيها الجمع الكريم، إن كثيرا منا يرى إن السعادة في المال والعيال والزوجة والقصور والسيارات إلى آخره، ولكن الحقيقة غير ذلك. إن السعادة الحقيقية هي في الصحة، وإخوان وأبناء وزملاء وأصدقاء وجيران يكونوا حولك أثناء مرضك، والباقيات الصالحات. أتعرفون ما هو الدواء الحقيقي لأي مرض؟ وصفة لم يكتبها الطبيب بل كتبها الأخوان والأبناء والجيران والأصدقاء. إنها المعنوية. العلاج الشافي الذي يمنحك إياه أثناء المرض. أيها الحضور الموقر، إن الإخوان والأبناء والأصدقاء والجيران والزملاء كاليد والعين، متلازمتان. إذا تألمت اليد دمعت العين، وإذا دمعت العين مسحت دمعتها اليد، فأنتم لي كذلك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حفلنا الكريم استمرارا للهدايا المقدمة للمحتفى به هذا المساء، ورد الجميل بالجميل، هدية مقدمة عبارة عن مبلغ مالي وقدرها 10,000 ريال مقدمة من الدكتور بدر ربيعان عضو هيئة التدريس بجامعة الطيبة. دكتور بدر موجود؟ تفضل. أيضا هناك تكريم للإخوة الشعراء الذين شاركوا معنا هذا المساء في احتفال سعادة اللواء عشق بن نجر الصقر، تكريم للشاعر المبدع عساف بن عايض الغبيوي، والشاعر المبدع النجم أبو زيد الغبيوي، وأيضا الشاعر عبد المحسن بن نجر العالي العتيبي. أيضا تكريم للشاعر المبدع مساعد الكرشمي العتيبي، والشاعر عوض بن هليل العازمي العتيبي، والشاعر مخلد بن مشعان السحيمي الحربي. وتكريم أيضا للشاعر الذي شارك معنا في فقرة القصائد المنبرية عبد الرحمن بن هليل الحربي. تكريم أيضا لمحمد منور الجريشي الرشيدي، وختاما الشاعر المبدع يوسف الشلاحي. شيخ كريم قدم قعود حر من مضمار مجيرة باسم الشيخ كريم بن غنيم، يستاهل سعادة اللواء عشق. أيضا هناك هدية خاصة لسعادة اللواء عشق عبارة عن جمل أو قعود أوضح من مقدمة من وصل العازمي العتيبي. تستمر الهدايا للمحتفى بهذا المساء. سيف مقدم مذهب وله تاريخ قديم مقدم من الشيخ نايف بن خلف الشدادي، الإعلامي المميز المذيع المتألق بندر بن صحن الغبيوي، تكريمه من سعادة اللواء. أيضا تكريم لسعادة اللواء وهدية مقدمة من الشيخ طلال بغنيم عبارة عن حصان أصيل. حفلنا الكريم
وصلنا معكم إلى فقرة الأوبريت الإنشادي، شيلات مميزة لمجموعة من الشعراء المميزين. الشيلة الأولى من كلمات الشاعر أبو زيد الغبيوي، أداء المنشد النجم مشعل السامود. أيضا الشيلة الثانية كلمات أو كلمات وأداء ذيب جهينة الشاعر محمد بن حامد المرواني الجني. والأوبريت الثالث من كلمات الشاعر عبيد بن سعيد الجني، أداء عذب الحجاز سالم الجهني. حفلنا الكريم ختاماً لا ختام للنجاح، كان ذلك نموذجاً بسيطاً لما أودعناه لكم من الحب والاحترام والترحيب والإكرام ورد الوفاء بالوفاء. وقبل الوداع لا يفوتنا أن نتقدم بالشكر الجزيل لأصحاب الحفل من أبناء قبيلة الغبيات ومن سكان هذه المدينة المباركة، مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم، على ما قدموه لنا من كرم الضيافة وحسن الاستقبال. وكذلك شكر للإخوة الشعراء على ما قدموه هذا المساء من مشاركات وقصائد جزلة، وشكر لكل من قام بالحضور والإهداء من الحضور الكريم هنا، وشكر لمتابعينا الأعزاء خلف الشاشة، وشكر للقناة الرائدة قناة المجتمع الواحد قناة الساحة الفضائية، وشكر أيضاً للراعي الإعلامي للاحتفال وصوت القبيلة الإعلامي جوال قبيلة الغبيات الرسمي على التغطية والحضور. تقبلوا تحيات محدثكم بندر صحن الغبيوي، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر، برقى وراقي افتخر يا عشق السيف الصدير. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر، برقى وراقي افتخر يا عشق السيف الصدير. كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد، يا الصقر يا وجه السعد، يا عشق الفعل الجميل. دون موقف ذوي غابي لا يمكن نحد، وان دعتنا اللزوم لازم نحتزم، ودونهم نرخص المال وجزيل القصيد، وانزهمنا اصغر غبي وين عزاني ما خلا منهم ولا عدم، يا عزاني ما خلا منهم ولا عدم. اجلع الصوت يا مشعل بلحن جديد، خل من يسمعك ينهض بساقو قدم، انت صوتك مع الاصوات صوت فريد، يومك منشد ينشد ما يقطع ضرم. دون موقف ذوي غابي لا يمكن نحيد، وان دعتنا اللزوم لازم نحتزم، دونهم نرخص المال وجزيل القصيد، وانزهمنا اصغر غبي ونقول الهزم. راينا رايهم لا ننقص ولا نزيد، يا عساني ما خلا منهم ولا عدم. اهل تاريخ مشرف ومجد تليد، جامعين الشجاعه والظفر والعزم. يوم كل القبائل شرها ما يهيد، الذليل تحدى وشجيعي غنم، لنجى الحاكم اللي حط للجهل قيد، الامام اللي بما نزل الله حكم. ثم جات السعودية على ما نريد، نحمد الله على الراحة والزود النعم، وان جمعنا الله بيوم انتقل يوم عيد، في سلامات وفي تكريم ساس الكرم. ابن عم لصدقانه وربعه رصيد، شهرته كانها نار على اعلى علم. مرحبا بالقريب ومرحبا بالبعيد، عد ملابة والحجاج وسط الحرم. ويا عاشق يا ابو ايمن جعل عمرك مديد، انت كفو المراتب وانت كفو النعم، وانت في كل قبايل كل ابوها تشيد، القبيله
اجلع الصوت يا مشعل بلحن جديد، خل من يسمعك يا نهض بساق وقدم، انت صوتك مع الاصوات صوت فريد، يومك منشد ينشد ما يقطع ضرم، دون ما قاب ذوي غاب لا يمكن نحيد، وان دعتنا اللزوم لازم نحتزم، دونهم نرخص المال وجزيل القصيد، وانزهمنا اصغر غبي ونقول الهزم، راينا رايهم لا ننقص ولا نزيد، يا عساني ما خال منهم ولا عدم، اهل تاريخ مشرف ومجد تليد، جامعين الشجاعة والظفر والعزم، يوم كل القبايل شرها ما يهيد، الذليل تحدى وشجيعي غنم، لين جا الحاكم اللي حط للجهل قيد، الإمام اللي بما نزل الله حكم، ثم جت السعودية على ما نريد، نحمد الله على الراحة وزود النعم، وإن جمعنا الله بيوم انتقل يوم عيد، في سلامات وفي تكريم ساس الكرم، ابن عم لصدقانه وربعه رصيد، شهرته كانها نار على اعلى علم، مرحبا بالقريب ومرحبا بالبعيد، عد ما لبى والحجاج وسط الحرم، ويا عاشق يا ابوي من جعل عمرك مديد، انت كفو المراتب وانت كفو النعم، وانت في كل قبايل كل ابوها تشيد، القبيلة يا مال الشحم، وانت راعي كرم يا قوم يا بن مهيد، ما توجب ضيوفك غير حشو وغنم، يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد، والله يوفق اخوانك علينا الهمم، يا عسى ابوك للجنة وحظ السعيد، والله يوفق اخوانك علينا الهمم، يا عسى ابوك للجنة وحظ بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل بهل المواقف هذا جوسي وحضرت القصيد في محفل الهيلة عتابة سقت البيوت الندرة بذكر عشق ابن نجر يا صاحب الصيت الفريد من عزوة الغبيات فرسان وشجاعة تذكر من عزوة الغبيات فرسان وشجاعة تذكر الحمد لله على السلامة يا عشاق يوم سعيد شوفتك طيب والعوافي يا وريث الأمراء خدمتك لدينك ثم مالكك والوطن حبه يزيد تستاهل التكريم يا بيت المعزة والذرى حر قطامي يا صقر مثبتك ساس جويد طيب مراجل مارثه لا باعي فيه لا شرى مني وانا من جهنا اهل الجود والرايا السديد من دون قاصر بالقبايل والحشيم مقدرا بخر بخر يا بن نجر اعتبت قدم لك شكر برقا فخر فخر يا بن نجر عتبة تقدم لك شكر برقا وروقي يفتخر يا عشق يا السيف الصديق كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق
مطلعه يبقى علم جيل لجيل. يا صقري الحر الحشيم يا صقري الشهم الكريم وفي خصايل من قديم شامخ ويا نعم الحصين. فخر فخر يا بن نجل اعتب تقدم لك شكر برقى وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. من الغبيات القروم اهل السطر وقت اللزوم اللي على الهين تشوم اعتبه مزبان الدخيل. مثل قديم يقولها اعتب الهيلة كلها ذباحة الحي لها لطمة العايل لعين. فخر فخر يا بن نجل اعتب تقدم لك شكر برقى وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. لكم تحية واحترام وفيني ما فيكم كلام لبن نجل مني سلام طبيب للجرح العليم. لكم تحية واحترام وفيني ما فيكم كلام لبن نجر مني سلام طبيب للجرح العليم. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر برقع وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر برقع وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقري يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل. شوقك مطلعه يبقى علم جيل لجيل. يا صقري الحر الحشيم يا صقري الشهم الكريم وفي خصايل من قديم شامخ ويا نعم الحصين. فخر فخر يا بن نجل اعتب تقدم لك شكر برقى وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. من الغبيات القروم اهل السطر وقت اللزوم اللي على الهين تشوم اعتبه مزبان الدخيل. مثل قديم يقولها اعتب الهيلة كلها ذباحة الحي لها لطمة العايل لعين. فخر فخر يا بن نجل اعتب تقدم لك شكر برقى وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. لكم تحية واحترام وفيني ما فيكم كلام لبن نجر مني سلام طبيب للجرح العليم. لكم تحية واحترام وفيني ما فيكم كلام لبن نجر مني سلام طبيب للجرح العليم. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر برقى وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. يا عشق يا سيف الصقري يا عشق يا سيف الصقري. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر برقى وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. فخر فخر يا بن نجر اعتب تقدم لك شكر برقى وراقي يفتخر يا عشق يا سيف الصقري. كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقري يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل. فخر فخر يا بن نجر. يا سلام الله على زبن المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. افتخر بالمدح لأهل المدح لنا نفتخر في مدح وفينا المزايا. نفتخر في مدح وفينا المزايا. يا سلام الله على زبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. يا سلام الله على زبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. افتخر بالمدح لأهل المدح لنا نفتخر في مدح وفينا المزايا. يا سلام الله على سبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين النوايا. اجحنينا جازينا طروق غنى كيف والحفلة لمتعبة السرايا. والله إنا نجزل الموقف ضمنا عن طلقين المواقف الدهايا. هلا هلا المجد المبنى من قديم الوقت ما هي بالحكايا. في حفل تاكيم شيخا ما تونا عن مواقف الجزال من القضايا. اشقرا المنجيلة كان بريقنا للمراجل قامت ترف الرواية. الزعيمة اللي فعولة شوقنا في جزيلة ذكر واسمان المزايا. يا سلام الله على سبنا
يعني من عزوة ترد المنايا. نعم بعتبة وحن المجد حنا اجهني من عزوة ترد المنايا. سلام الله على سبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين اللوايا. يا سلام الله على سبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين اللوايا. افتخر بالمدح لأهل المدح لنا نفتخر في مدح وفينا المزايا. يا سلام الله على سبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين اللوايا. اجهني لجازيلة طاروق غنى كيف والحفلة لمتعبة السرايا. والله إنا نجزل المقف ضمنا عند طلقين المواقف الدهايا. هلا هلا المجد المبنى من قديم الوقت ما هي بالحكايا. في حفل تكريم شيخ ما تونا عن مواقف الجزال من القضايا. سلام الله على سبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين اللوايا. عشقرة المجيلة كان بضيقنا للمراجل قامت ترف الرواية. الزعيمة اللي فعونا شوقنا جزيلة الذكر واسمان المزايا. يا سلام الله على سبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين اللوايا. نعم بعتبة وحن المجد حنا اجهني من عزوة ترد المنايا. نعم بعتبة وحن المجد حنا اجهني من عزوة ترد المنايا. يا سلام الله على سبنا المجنة عزوة الهيلة جزيلين اللوايا. بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل. أهلا ومرحبا بكم مشاهدي الأحبة في ليلة من ليالي الوفاء لرجل الوفاء. هذه طيبة الطيبة تحتفل بسعادة اللواء عشق بن نجر الصقر العتيبي، أحد رموز طيبة الطيبة وأحد من خدموا هذا الوطن. سعادة اللواء، شعورك وانطباعك وأنت تكرم في هذه الليلة التي تستحق أنت ذلك، وهذا التكريم الذي أتى من قبيلتك التي احتفت بك، وأنت رجل تستحق وتستحق وتستحق الكثير. انطباعك ومشاعرك في هذا المساء الجميل. بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على سيدنا رسولنا الحبيب. من طيبة الطيبة أمد يديني إلى الله سبحانه عز جلاله، وأتضرع أن ينصر قواتنا المسلحة في كل مكان بقيادة سيدي الأمير الشاب محمد بن سلمان، وأن يحقق على يديهم النصر هو السميع العليم، ويعيدهم لنا سالمين، وأن يحفظ بلدنا من كل سوء بقيادة سيدي خادم الحرمين الشريفين وولي عهده وولي ولي عهده. في هذه الليلة المباركة تشرفت بحضور حفل أقاموه شباب من سكان المدينة المنورة، فلا أستطيع أن أقول لهم، لأن الإنسان لا يمدح نفسه كثير لأنهم جزء مني، ولكن أقول ما قصرتوا وبيض الله وجيهكم. والحياة فيها الغث والسمين، فالحمد لله رب العالمين على ما صار، وأقول لهم شكرا على هذا الكرفان العظيم اللي تتجمع فيه من مختلف طبقات الشعب السعودي من مفكرين وعلماء وشعار وقادة، فنقول شكرا. ولا يفوتني أن أذكر اللي هي محطة الساحة أو قناة الساحة على تغطيتها لهذا الحفل بإشراف ومتابعة ابني بندر بن صحن
جزاه الله خير، دائما لامعا في كل حفل يخص جزء من قبيلته أو كل قبيلته. فنقول شكرا لكم جميعا، شكرا يا الساحة، وشكرا لمن قام بهذا الحفل، ونقول مجهودكم واضح والله يعينكم، وإن شاء الله يكون عندنا دائما حفلات واحتفالات بنصر قواتنا المسلحة إن شاء الله، وهو السميع العليم. وشكرا لكم جميعا. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا أعزائي المشاهدين. أتقدم لأبناء قبيلة عتيبة عامة وقبيلة الغبيات خاصة بالشكر الجزيل على هذا الكرنفال الرائع، وأقول بيض الله وجيهكم، وأقول شكرا لسعادة أخي الكبير، ما ودي أكبره أنا لكن هو فعلا كبير قامة وقدرا، أخي سعادة اللواء عشق بن نجر الصقر، أقول كفيت ووفيت وبيض الله وجهك. أتقدم بالشكر لكم قناة الساحة ولجوال قبيلة الغبيات الراعي الرسمي للحفل، وأتقدم بالشكر أيضا لأخي وصديقي وحبيبي أخوي الإعلامي بندر بن صحن الغبيوي، الجندي المجهول في كل حفلات قبيلة الغبيات. وأعيد وأكرر بالشكر الجزيل والتقدير والعرفان لأبناء قبيلة الغبيات خاصة في المدينة المنورة، وأقول لهم كما قال الشاعر: اللي ذكرت فعور ربعيم عن الناس، قام يتزايد للمراجل حماسي، وقامت رقبتي ترتفع زود نوماس، شوي ولا يصل الغيم راسي. هذا أقل ما يقال لهم، شكرا شكرا جزيلا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله من أرض طيبة. أنا أتقدم إلى العم الغالي العزيز اللواء المتقاعد عشق بن نجر الصقر، وأقول له بيض الله وجهك يا عم وما قصرت، والتكريم هذا شيء بسيط من حقك علينا. وأتقدم جزيل الشكر إلى أبناء القبيلة، قبيلة عتيبة عموما وقبيلة الغبيات بالأخص، على كل ما قاموا به من جهد يذكر ويشكر. والاحتفال الليلة في الجمعة لأبناء هذه القبيلة، وأتقدم لهم جميعا بكل الشكر الخالص على ما لمسناه من حرارة الاستقبال وحفاوة التكريم. والعم عشق كل خير وبركة، ونتمنى له إن شاء الله العمر المديد على الطاعة والعفو والعافية. ويا عم ما قصرت، وخدمت وطنك وخدمت مليكك، ورايتك بيضة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمدك بالصحة والعافية. وختاما أتقدم بجزيل الشكر على جوال الغبيات على كل ما نحظى به من دعم ومشاركة، وأشكركم على هذه الفرصة وإتاحتها لي. الحقيقة أشكر كل من قدم في تكريم والدي الذي خدم فترات طويلة، أشكر القبيلة، وأشكر بالأخص الغبيات، كما أشكر قناة الساحة التي غطت هذا حفل التكريم. شكرا لكل من حضر، وعساني ما خلى من الغبيات. وأشكر الإعلامي بندر الغبيوي على تغطيته هذا الحفل التكريم. شكرا للجميع. أولا الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الشكر لله سبحانه وتعالى، الشكر لحكومتنا الرشيدة، قيادة وشعب في هالليلة المباركة. يسعدني أن أتقدم بالشكر بعد شكر الله لسعادة اللواء عشق بن نجر الصقر العتيبي على ما قدمه من مجهود للوطن، وهذا قليل من الواجب اللي علينا تجاه وطننا. شكرا له على ما قدمه، شكرا في هذه المناسبة اللي صارت في المدينة المنورة من أبناء قبيلة عتيبة عامة وأبناء قبيلة الغبيات خاصة، وهذا ما مستغرب على القبيلة عامة. شكرا لهم جميعا، شكرا على جوال الغبيات لتغطية جميع فعاليات القبيلة والاحتفالات والمناسبات، ومن نجاح إلى نجاح، والتوفيق للجميع إن شاء الله. يسعد مساكم قناة الساحة، الجمهور العزيز، باسم والدي الشيخ ناصر بن وليد بن نجم وإخواني وأبناء عمومتي، ومن سعدنا بصحبته إلى زيارة الرسول صلى الله عليه وسلم،
نقول الحمد لله على السلامة لأخونا الأكبر سعادة اللواء عاشق بن نجر الصقر، والحمد لله على السلامة يا أبا أيمن وطهور إن شاء الله. أبا أيمن رجل خدم مجتمعه وخدم بلده، وهو رجل شامخ وقدوة لنا، كما أتقدم لإخواني أبناء قبيلة الغبيات في المدينة المنورة وأقول لهم بيض الله وجيهكم على ما فعلت وعلى ما قمت به من حفاوة وتكريم لضيوفكم الكرام، كما أتقدم لمن حضر هذا الحفل من جميع القبائل وأقول مرحبا وأهلا بكم، لقد زدانا الحفل بمن حضر إليه، كما أتقدم بالشكر إلى جميع الشعراء وإلى من وقف على المنبر من خطباء، ولا أنسى أن أتقدم إلى قناة الساحة وأقول نشكركم على هذه التغطية ودائما حضوركم في محافلنا. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى على أن هيأ لنا أن نجتمع في مدينة نبيه صلى الله عليه وسلم، ونشكر الله جل وعلا الذي من على أخينا الأكبر اللواء عشق بن نجر بالشفاء التام. ثانيا نشكر أبناء القبيلة قبيلة الغبيات في المدينة المنورة على إقامة هذا الحفل وعلى إتاحة الفرصة لأبناء القبيلة للمشاركة في تهنئة اللواء عشق بن نجر على سلامته. في الختام نشكركم أنتم يا قناة الساحة على حضوركم وعلى إتاحة الفرصة لنا في التعبير عن مشاعرنا بهذه الفرحة. الحفل كان مميز جدا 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 بحضور جميع أبناء قبيلة الغبيات من منطقة المدينة المنورة ومن أيضا قبيلة عتيبة ومختلف القبائل في حفل وتكريم سعادة اللواء عشق بن نجر الصقر الغبيوي بمناسبة سلامته وبمناسبة أيضا جهوده المبذولة في خدمة الوطن، لأن الوطن يستحق منا الكثير والكثير. تزاحم تدافع من جميع محبي سعادة اللواء عشق الذي قدم لهم الكثير والكثير، ردوا عرفان ووفاء لهذا الرجل الذي أحببناه قبل أن نراه، فما بالكم بمن رآه ولمس منه العطف والحنان، عطف الأبوة والأخوة والتقدير. شكرا لكل من حضر، أيضا شكر للراعي الإعلامي جوال قبيلة الغبيات على التغطية، وتقبل تحيات محدثكم بندر الغبيوي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل. يا مرحبا في حفل رمز من رموز الغبيات، عاشق ومن يجهل عاشق يا عسى ايامه طويلة، عاشق ومن يجهل عاشق يا عسى ايامه طويلة. يا مرحبا في حفل رمز من رموز الغبيات، عاشق ومن يجهل ما أقول غير الله يجمل مع أصحاب الجمالات، ما أقول غير الله يجمل مع أصحاب الجمالات. وأصحابي الشعر قوما يعشقون الفضيلة، أصحابي الشعر قوما دام البقايا اللي ترحب بحفل أهل المهمات، دام البقايا اللي ترحب بحفل
يستاهل المدح اللي وعشقك السبا ميلا يستاهل المدح الله جمعنا واجتمعنا من بعد المسافات الله جمعنا واجتمعنا من بعد المسافات والطيب اللي مثل هذا الغبي وينعني لا والطيب اللي مثل هذا كم هم شواعير الخيارات لو النجم المال يمكن تغطيها النثيلة لو النجم المال يمكن تغطيها النثيلة يا نصر بشدك كم هم شواعير الخيارات في تالي الأيام كلام مشغل قنوات في تالي الأيام كلام مشغل قنوات لو القنوات آخر الوقت ما منها عزيلة لو القنوات آخر الوقت ما منها عزيلة في تالي اثنين منهم يا الغبي ويصدون المغيرات والقول بالافعال خلى الكثير والقليلة صابك الضغط من كثر المحطات ما ادري حسد ولا انت يا صاحبي راعي طويلة لا جبت علمك يا ابن مرسال علمك جب له ثبات حتى يقولون ان ناصر بطل ما فيه حيلة حتى يقولون ان ناصر بطل ما فيه حيلة هل جبت علمك يا ابن مرسال جيب العلم بذبات جيب العلم بذبات
الحق يا ناصر والدعايات. لكن لا تشري موتر ما انت داري عن وكيله. لكن لا تشري موتر ما انت داري عن وكيله. انت تنشد مران اللين ويتنشدك بالذات، وش موقعك في ذمتك بين شعار القبيلة؟ وانت تنشد وانشدك وانت بالذات، وش موقعك في ذمتك بين شعار القبيلة؟ وانت تنشد انت بدوي عادك من اهل الدداس والوانيتات، انطعت شعري خلى الاعلام مالك فيها حيلة. حنا عتيبك لنا اهل الشعر من فايت فات، ما بعتيبي الا غنى يجيب لك الهزيلة. ما بعتيبي الا غنى يجيب لك الهزيلة. حنا عتيبه من شعر ما لم يبل، ما بعتيبي الا غنى جاب لك الهزيلة. حنا عتيبه من ترى البدو ساس العرب والبدو كانوا مقامات، احد يعد الضلع واحد يحد رمع المسيلة. احد يعد الضلع واحد يحد رمع المسيلة. ترى البدو ساس العرب والبدو كانوا مقامات، اليوم يوم مطارد الحوثي اللي ياكل القات، الشعر ما لحزت الحرب فعل ولا وسيلة. الشعر ما لحزت الحرب لا ولا وسيلة. البدوي ما ذميتهم مريم محمد سلامات، أظن ناوي تشعل النار في رأس الفتيلة. فخر فخر يا ابن نجر اعتبت قدم لك شكر برقى وروق يفتخر يا عشق يا السيف الصديق. فخر فخر يا ابن نجر اعتبت قدم لك شكر برقى وروق يفتخر يا عشق يا السيف الصديق. كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل. يا سلام الله على اللي حاضرين بقصر ذكرى، من هجوس في مواقف الفخر ما هي جديدة. العياضي لو ما يكتب على الكراس يقرأ،
بس ما يقرا من القرآن يقرا له جريده بس ما يقرا من القرآن يقرا له جريده والحياض لو ما يكتب على الكراسه ما يقرا من القرآن يقرا له جريده والحياض لو ما يكتب على الكراسه يقرا مرحبا والشكر لله ما نبال الناس شكرا مرحبا والشكر لله ما نبال الناس شكرا في حلال اخواني العتبان في سلم وعقيدة في حلال اخواني العتبان سلم وعقيدة مرحبا والشكر لله ما نبال الناس شكرا أنت ما تدري عن الحرب لكن الخالق أدرى أنت ما تدري عن الحرب لكن الخالق أدرى يوم أحدث بالحديث ويوم أسوي لي قصيدة يوم أحدث بالحديث ويوم أسوي لا تعلمنا وحنا عندنا بالناس خبرة لا تعلمنا وحنا عندنا بالناس خبرة كلنا سلموا عقيدة وانت ميزاتك عديدة كلنا سلموا عقيدة وانت ميزاتك عديدة مشكلتك انك تلبس فالحديث احيانا شعرا والعرب ما تضمنك وان مت ما تحسب فقيده والعرب ما تضمنك وان مت ما تحسب فقيده مشكلتك انك تلبس فالحديث احيانا شعرا الكفو بالطيب يشرى والذهب بالمال يشرى الكفو بالطيب يشرى والذهب بالمال يشرى يا طويل العمر لا تصدم حديدة في حديدة يا طويل العمر لا تصدم حديدة في حديدة الكفو بالطيب يشرى والذهب بالمال يشرى شد حيلك وانت يا ذيب الجبل قافيك مسرى شد حيلك وانت يا ذيب الجبل قافيك مسرى ولقيت الجن يلي ساكن بأخوك صيده ولقيت الجن يلي ساكن بأخوك صيده شد حيلك وانت يا ذيب الجبل قافيك مسرى شد حيلك وانت يا ذيب الجبل قافي الذهب وسط الخزينة والسجن ترمى بهسرة وانت بيتك من قزاز وتحذف قصور مشيدة وانت بيتك من قزاز وتحذف قصور مشيدة والذهب وسط الخزينة والسجن يرمى بأسرة انت بيتك من قزاز وتحذف قصور مشيدة
وانت ضلع للطيور اللي تهاجر فيك وكرا، تعرفك حجاج مكة مثل ما تعرف زبيدة، تعرفك حجاج مكة مثل ما تعرف زبيدة، وانت ضلع للطيور اللي تهاجر فيك وكرا، تعرفك حجاج مكة مثل ما تعرف زبيدة، وانت ضلع للطيور اللي تهاجر فيك وكرا. إن حذفتك يعلم الله ما حذفك إلا بيسرى، إن حذفتك يعلم الله ما حذفتك إلا بيسرى، العناد اللي براسي يعرف الروس العنيدة، العناد اللي براسي يعرف الروس العنيدة، إن حذفتك يعلم الله ما حذفت إلا بيسرى، العناد اللي براسي ما يعرف إلا العنيدة، إن حذفتك يعلم الله ما حذفك إلا بيسرى، كان عندك شر تنسى كان عندك خير تطرى، أكثر الشعر منها الشعر ما هي مستفيدة، أكثر الشعر منها الشعر ما هي مستفيدة، كان عندك شر تنسى كان عندك خير تطرى، تحذف بيسراك لاني كاسر يمناك كسرة، حذفتك طاحت براسك هامتي عنكم بعيدة، حذفتك طاحت براسك هامتي عنكم بعيدة، تحذف بيسراك لاني كاسر يمناك كسرة، حذفتك طاحت براسك هامتي عنكم بعيدة، هيبتي هيبة ملوك المملكة بعيونك سرى، وانت لا حمية مواقي فالعرب خلك وليدة، وانت لا حمية مواقي فالعرب خلك وليدة، هيبتي هيبة ملوك المملكة بعيونك سرى، وانت لا حمية مواقي فالعرب خلك وليدة، هيبتي هيبة ملوك الأمريكا بعيون كسرة، تكرمي مني ولا تصلك لكن جتك الأخرى، تكرمي مني عليك لكن جتك الأخرى، يا الرشيد يقول ما زالت حكومتنا رشيدة، يا الرشيد يقول ما زالت حكومتنا رشيدة، فخر فخر يا بن نجر اعتاب تقدم لك شكر، برقا وروق يفتخر يا عشق يا السيف الصديق، كل بوقفتك شاهد مرضى الشجاعة يا الأسد يا الصقر يا وجه السعد يا عشق الفعل الجميل، ابن فايز وابن مرسالة راحوا قبل خمس شهور، وواحد حصل المطلوبة والثاني ولا حاجة، واحد حصل المطلوبة والثاني ولا حاجة، ابن فايز وابن مرسالة راحوا قبل خمس شهور، واحد حصل المطلوبة والثاني ولا حاجة، واحد حصل المطلوبة والثاني ولا حاجة، ترى حنا عتيبه يا ابن فايز ما نغطى النور، ترى حنا عتيبه يا ابن فايز ما نغطى النور، ولا منا شاهدنا للولد لا يعقد حجاجه، ولا منا شاهدنا للولد لا يعقد حجاجه، ترى حنا عتيبه يا ابن فايز ما نغطى النور، شاهدنا للولد لا يعقد حجاجه، ترى حنا
ابن فايز وابن مرسالة واحدهم يسد الدار. ابن فايز وابن مرسالة واحدهم يسد الدار. وهذا علي ابراجه وهذا علي ابراجه وهذا علي ابراجه صورة. ولكن الحرم يا كثر زواره وحجاجه ولكن الحرم يا كثر زواره وحجاجه لعلك خاطرك مسرورة وصحيبك بعد مسرورة لا وإن الهيل طعم ما يا حالي فصفص الباجة لا وإن الهيل طعم ما يا حالي فصفص الباجة لعلك خاطرك مسرورة وصحيبك بعد مسرورة لا وإن لعل خاطرك مسرورة وصحيبك بعد مسرورة ليا حصلت لك علم يسر بتالي المظهورة لعل الرجل يعرف ويش مدخله ومخراجه لعل الرجل يعرف ويش مدخله ليا حصلت لك علم يسرك باخر المضوء لعل الرجل يعرف وين مدخله ومخرجه ليا حصلت لك علم يسرك باخر المضوء انا مسرور ويعكر مزاجي خاطر مكسورة ترى اللي خاطره مكسور ما هو قادر يواجه ترى اللي خاطره مكسور ما يقدر يواجه انا مسرور ويعكر مزاجي خاطر المكسور ترى اللي خاطره مكسور ما هو قادر يواجه انا مسرور ويعكر مزاجي خاطر المكسور نعرف اللي لنا واللي علينا والزمان يدور نعرف اللي لنا واللي علينا والزمان يدور وكل حسب تفكيره وكل حسب منهاجه وكل حسب تفكيره وكل حسب منهاجه نعرف اللي لنا واللي علينا والزمان يدور وكل ترى اللي خاطره مكسور عايش في الزمان مكبور ترى اللي خاطره مكسور عايش في الزمان وانا ما ودي احراجه وغيري وده احراجه انا ما ودي احراجه وغيري وده احراجه وانا ما ودي احراجه وغيري ودي احراجه ترى اللي عاذر مكسور عايش بالزمان وانا ما ودي احراجه وغيري ودي احراجه ترى البحر الحمر له موجه يقلب البابور ترى البحر الحمر له موجه
يقلب البابور. وموج البحر الأحمر ما تعبرونه بدراجة. وموج البحر الأحمر ما تعبرونه بدراجة. ترى البحر الحمر لا أجل موج يقلب البحر. وموج البحر الأحمر ما تعبرونه بدراجة. ترى البحر الحمر لا أجل موج يقلب البحر. تقوله مثل ما قوله ووجه الظلم غير النور. ومن يسري على نور القمر ما يحمل سراجه. ومن يسري على نور القمر ما يحمل سراجه. تقوله مثل ما قوله ووجه الظلم عكس النور. ومن يسري على نور القمر ما يحمل سراجه. يا ابو زيد انت باللي قلت والله ما انته بمعذور. تعلم واحد يعرف نظام البحر ومواجه. عطيتك علمي اللي في ضميري في ثلاث سطور. عطيتك علمي اللي في ضميري في ثلاث سطور. وكانك تشتكي من سقم قوله وزهال علاجه. كانك تشتكي من سقم قوله وزهال علاجه. عطيتك علمي اللي بيضا اللي بيضا لا تسطر. عطيتك علمي اللي بيضا اللي بيضا لا تسطر. وكانك تشتكي ترى الشعر الحقيقي يا ابن فايز ينبع من شعور. واحد دمه يفور وواحد دمه بثلاجة. ما نشكي غير من واحد هرج هرجه بدون شعور. وانا من شان يطلع له شعور اعطيه لصاجه. وانا من شان يطلع له شعور.